هنايا. دابا انا طالعه كنصايب هنا الكوزه. هانتوما شوفوا معايا، كنضرب في وسط هاد جوج عقدات. هانتوما شفتوها كيفاش هي دايرة القبيبة هنايا. كنضرب في وسط جوج عقدات وكنقز على هاد الغرزه ونضرب في الغرزه اللي موراها. كذلك كتبان لي هنايا هاد الغرزه، كنقز عليها ونضرب في وسط جوج عقدات. وانتم شوفوا كي كتشوفوها جاية الغرزه باينه، كنضرب فيها، نطلع نضرب في هاد الغرزه، كذلك في هاد الغرزه. منين نكون راجعه، نتوما شوفوا معايا، انا راجعه، نضرب في الغرزه الاولى، الغرزه الثانية. شوفوا معايا مزيان هنايا، اللي بزاف اللي كيجيو يصايبوا هاد العوينات وكيوقع لهم مشكل، كيجيو ملاصقين، ما كيعرفوش يطلعوا. فاش كيديروا هنا جوج عقدات ما كيعرفوش يطلعوا الغرزه. شوفوا معايا، كنديروا العقدة الاولى، صافي، العقدة الاولى. شوفوا العقدة الثانية كيفاش غادي نديرها بواحد الطريقة احترافية. درت العقدة الاولى وزيرتها مزيان. شوفوا العقدة الثانيه، كندير العقدة الثانيه. ها انتم شوفوا معايا، شوفوا كيفاش غادي نديرها. غادي نجي لهنايا وبهاد كنساعد بهذا الاصبع هذا وبهذا الاصبع هذا. شوفوا معايا، ها هي الدائرة صغيرة كنرجعها لهاد الجهة عندي، صافي، وغير بشوية وكنزيرها حتى كتخلي لي انا واحد القبيبه. شفتوا هاد القبيبة؟ غادي نجي نعاودها لكم هنايا. غادي ندير العقدة الاولى، صافي، وكنزيرها، يعني ماشي نزيرها حتى تقطع. انا زيرتها يعني، والتزير كيكون بهذا وبهذا وبالليبره وبالخيط اللي عندي في يدي في ليبره، صافي. شوفوا معايا، ندير العقدة الثانية. هانتوما بقات ليا الدائرة الصغيرة كنرجعها، ماشي نرجعها من الراس نحطها، كنخلي واحد شوية نتاع الفراغ من هنا ما بينها وبين العقدة الاولى والعقده الثانية. هانتوما شوفوا معايا، هاهي، وعاد كنزير. شتي جاتني عندي هنا قبيبه وهنا قبيبه. دابا انا غادي نكمل نضرب في هاد الغرزه ونضرب في هاد الغرزه، وانا غادي نطلع وتشوفوا كيفاش غادي تجي. فاش غادي نضرب فيها في وسط جوج عقدات كيفاش غادي تجي الدقه، غادي تدخل بواحد السهولة الابره. هانتوما عندي ما بين هاد جوج عقدات، ها هي غادي ندخل فيها الابره. شفتوا دخلات بواحد السهولة ونجر. هانتوما غادي نقص على هادي باش غادي ندير عاوتاني هنا عوينه. شوفوا كيفاش غادي ندخل هنايا بسهولة كتدخل. هانتوما صافي، وكنكمل خدمتي. وهكا كنبقاو نصايبوا جميع العوينات، كنبقاو نديروا لهم نفس الطريقة باش كتبقى لنا العوينة كتجي واضحة. نرجع نهبط وخا نتسال ليا الخيط باش نوريكم في هادي. هادو كنضرب فيهم عاديين. المهم هنايا انا درت لكم باش توضيح وصافي. ها نتوما العقدة الاولى، ها هي العقدة الاولى، صافي. العقدة الثانية كتبقى ليها الدائرة صغيرة كنرجعها لعندي على هذا الشكل باش تبقى لي هاد القبيبه هنايا، وكنكمل يعني الخدمة نتاعتي.